انت بتحكم حياتك بناء على الثوابت مش العكس. مش عشان اشتغل كويس فهروح مكان احسن فتنازل عن الثوابت، عشان المكان ده مش مناسب للثوابت فهتنازل عن المكان. فاهم؟ ده الصح. العكس بيتوهك، ده بقى التوهه اللي انا بقولك عليها دي. انت بتتوه، بتفضل تتنازل عن حاجه التانية التالتة الرابعه، تلاقي نفسك ملكش جذور. مش جذور عائليه، مش شجره عيله، لا. اصول، دين، تربيه، فين راحت؟ انا ما بصدقش اي حد يقول انا مبسوط بالحياه دي، لانها ضد الفطره. مفيش فطره بني ادم ايا كان دينك ايه لازم يبقى ليك انتماء. انت بتنتمي لايه؟ الناس اللي تنازلت عن ده ما تنتميش لحاجه، فطايره في الهوا كده، تايهه، ولا ليها جذور ولا ليها اصول ولا تعرف تثبت في علاقات. معظم الحاجات بتاعتهم بتنتهي وتخلص، تنتهي وتخلص، تنتهي وتخلص. ده مش بسبب ان شخصيتهم وحشه، ده بسبب ان هم تنازلوا عن جذورهم واصولهم في مقابل الحياه، فخدوها خلاص تمام، خليكم عايشين فيها.